والله ها نحن الآن في مدينة نيويورك وفي منطقة بروكلين بالتحديد. نرى الآن العاصفة الثلجية التي هبت قبل ما يقارب الساعة والساعة والنصف على مدينة نيويورك وعلى معظم الولايات، وهي عاصفة قوية وقد حذرت منها الأجهزة السلطات في الولايات بأنها ستهب هذه العاصفة في هذا الوقت، يعني في حدود الساعة 3 مساء. ونرى الآن قوة العاصفة والبطء في حركة السير، ونرى أيضا بعض المركبات عالقة في الخطوط نتيجة عدم قدرتها على مواصلة السير، ومما سبب هذا ازدحاما شديدا في بعض الشوارع وبعض الطرقات وبعض الشوارع الرئيسية. أيضا العاصفة الثلج مستمر من ما يقارب 8 ساعات، وهو يعني بشكل شديد لكن قوة العواصف بدأت من قبل ما يقارب الساعة، ونرى الآن يعني بوضوح شديد يعني مدى قوة العاصفة. يعني فنرى السيارات والطرقات وجوانب الطرقات قد غطتها الثلوج بشكل كبير، وحتى نرى المنازل قد غطتها الثلوج والأشجار أيضا. فترى الشوارع عبارة عن أبيض في أبيض، نرجو أن يكون المشهد مكتملا لدى الأخوة الذين يشاهدوننا عبر القنوات والفضائيات. تعرضنا لصعوبات في السير قبل عدة دقائق، وبفضل من الله ثم بفضل حنكة السائق الماهر الذي يقود المركبة استطاع أن يخرجنا. يعني الآن نحن على وشك الوصول إلى المنزل. ما فيش قرار كيف نفعل؟ على بعد مو تشقق الدنيا، نزل عاصفة خصم العاصفة مو تشقي على اشتغل. الدنيا خرا وريش ما الحين خصم يمكن بالقبيل. نرى الآن الشوارع ونرى الممرات، نرى السيارة الآن تتزحلق باتجاه اليمين واليسار، ونرى الأخ اليمني ما زال يقول ما بيش داعي للخبر بذا الموضوع. يعني ما بيش داعي لهذا الحيوان، ما بيش داعي للخبر بذا الموضوع. ما تقدرش تجزع ولا شيء الساعة والله ما هي تمام. عمر سلام تشوفه وينه؟ لا عمر الفهد. حلبنا وقد حنبنا هذا وقد حنبنا شوف طرقاته زمن لما نوصل عند السيارة واحنا واقفين. ها صور من السبيد. الله واحنا واقفين والسيارة شبه واقفة والسرعة قد ارتفعت إلى 30 مايل في الساعة ونحن شبه واقفين. يعني هذا نتيجة الثلوج ونرى الآن السيارة الكبيرة هذا والغزالي الآن البابور حنب. يا إلهي لماذا دخلت هنا يا غزالي؟ لقد حنبنا بعد البويبير. كفى تصويرا يا غزالي.